بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غادي يكون موضوع على التجربة ديالي مع فيتامين دي، وعلى غيكون فيديو ان شاء الله غادي نتقاسم معكم فيه المعلومات اللي كنعرف. هي معلومات بسيطة ولكن ممكن تفيد يعني البعض منكم اللي ما كيعرفش هذه المعلومات هذه. وكنتمنى يعني حتى الناس اللي تيعرفوا معلومات على فيتامين دي ينفعهم لا فيديو وتكون شي حاجه جديده اللي هما ما تعرفوهاش. وعلى بركه الله غادي نبدا. اول حاجه قبل ما نتقاسم معكم التجربه ديالي ما فيها باس نذكروا ونعرفوا بشنو هو فيتامين دي وشنو الوظائف ديالو، باش يعني البنات اللي ما عندهمش هاد المعلومات هذه يكتسبوها ان شاء الله. بعد اولا فيتامين دي هو سبحان الله يعني 60% ديال الناس، ديال الاشخاص في العالم، حسب يعني الاحصائيات ديال المنظمه الصحه، يعني اكثر من 60% ديال الناس عندهم نقص في هذا الفيتامين دي. يعني منين كيعملوا التحليله ديال فيتامين دي كيلقاوه انه تحت 20 وحده، وهذه شي حاجه اللي هي ما خصهاش تكون، لانها ماشي عاديه. العادي هو انه يكون فوق 50 وحده عندنا ديال فيتامين دي في الجسم. علاش فيتامين دي مهم للجسم وعلاش ملي كينقص كيسبب لنا مشاكل كثيره؟ علاش؟ لان سبحان الله في جسم الانسان جميع الخلايا اللي عندنا في الجسم ديالنا عندها مستقبلات لفيتامين دي، واللي قال ان الخليه عندها مستقبل فيتامين دي يعني انها تحتاج لفيتامين دي. وفيتامين دي هو الفيتامين الوحيد اللي الله سبحانه وتعالى جعل الجسم كيصنعه لنفسه، يعني ما نحتاجوش للتغذيه او شي حاجه، كنحتاجو للتغذيه ولكن يعني اول مصدر نقدروا نصنعوه لراسنا فيتامين دي. منين كيجينا هذا فيتامين دي؟ اول حاجه كيجي من الشمس. منين الجلد ديالنا كيتعرض للشمس كيتم تحويل الكوليسترول اللي كاين في الجلد الى فيتامين دي. هذه اول تعريف صغير. الحاجه الثانيه، وعلاش كينقص عندنا الوغ فيتامين دي الا كنا حنايا يعني هو كيجي غير من الشمس؟ علاش كلنا تقريبا عندنا نقص فيتامين دي؟ وعلاش فاش كينقص عندنا فيتامين دي كيكونوا اختلالات كثيره في الجسم؟ النقص ديال فيتامين دي كيسبب اختلالات كبيره، لانه ضروري جدا في واحد الحاجه اللي هي مهمه جدا، لانه هو اللي كيساعد في امتصاص الكالسيوم. وكما كتعرفوا يعني الكالسيوم مهم جدا. وثاني حاجه ضروري جدا هذا الفيتامين دي لصناعه لانتاج الهرمونات. وكتعرفوا شنو هو الدور ديال الهرمونات؟ الغده الدرقيه الا كان عندنا اختلال في الهرمونات كيوقع خلل في الغده الدرقيه. الا كان اختلال في الهرمونات جميع وظائف الجسم كيكون فيها اختلال، لهذا عنده اهميه كبيره جدا. الحاجه اللي هي ضروريه هو انه مهم جدا في المناعه. يعني منين كيكون فيتامين دي ناقص اوتوماتيكمون المناعه، بالاضافه الى وظائف الجسم اللي كيوقع فيها خلل، كذلك المناعه كيوقع فيها خلل. وزيد على المناعه اللي كيوقع فيها خلل تيوقع كذلك خلل في الصحه النفسيه وفي الاتزان النفسي. لهذا كتشوفوا ان الناس اللي تيكونوا كيعيشوا في دول اللي ما فيهاش الشمس كتكون عندهم نسبه كآبه، نسبه اكتئاب كثيره بزاف، وكتكون عندهم نسبه انتحار كبيره بزاف. دونك بالنسبه لهاد النقطه هذه ديال الشمس، يعني كما شرط شنو هي المصادر ديال فيتامين دي؟ اول مصدر هو الشمس، وانا ديجا شرط ليه 20 دقيقه تحت الشمس. يعني ديروا رجليكم او يديكم او الوجه ديالكم يعني تحت الشمس 20 دقيقه. بالنسبه للناس اللي عندهم بشره بيضاء كافيه جدا كل يوم. الناس اللي عندهم بشره داكنه الى سوداء خاصهم اكثر، يعني على الاقل 30 دقيقه. علاش؟ لان الناس اللي كتكون عندهم بشره داكنه كيكون عندهم الميلانين كثير في الجلد ديالهم وفي البشره ديالهم. لهذا والميلانين معروف عليه انه تيكبح
الاشعه الفوق البنفسجيه انها تدخل للجلد، ولذلك ما يعني كيكون شويه تعطيل ديال هذيك العمليه ديال انتاج فيتامين دي. لهذا خاصهم يجلسوا اكثر. المصدر الثاني، اسمحوا لي، المصدر الثاني اللي نقدروا نجيبوا منه الفيتامين دي وهو الاكل. شنو هما الحوايج اللي فيهم فيتامين دي؟ فيتامين دي كاين في الدهون، الوغ سواء الدهون النباتيه او الدهون الحيوانيه، وبالاخص في الدهون الحيوانيه. هو كاين فين؟ كاين في الصفار البيض، كنقول البيض البلدي، واللي بغى نفع واللي بغى كتر كاين في بيض السمان، لان بيض السمان فيه النسبه ديال الدهون 20% اكثر من 20 مره اكثر من البيض العادي. دونك اللي قدات على انها تاخذ بيض السمان تاخذه. زائد الحاجه اللي هي اكبر مصدر كذلك لفيتامين دي واللي اكثر من صفار البيض، وهي زيت كبد الحوت، الويل دو فوا دو مورو، واحد النوع ديال الاسماك، ولكن يعني راه هذه غير فقط كتوضيح، اما راه جميع انواع الحوت اللي كيكونوا دهنيين، يعني بحال السردين، بحال سميتو السومون، كيكون فيهم فيتامين دي. علاش؟ لان كما قلت لكم فيهم دهون، ودوك الدهون اللي كتكون سهله الامتصاص بالنسبه للجسم. دونك هذه واحد شويه ديال الحوايج اللي نقدروا نجيبوهم منهم بالنسبه للاكل. شنو هي الوظائف تاع فيتامين دي؟ يعني شرحت لكم قبيله ان الوظائف ديالو كما قلت لكم ديجا، فيتامين دي كيساعد على امتصاص الكالسيوم، هو اللي كيمتص لنا الكالسيوم من الامعاء وكيديه للدم. يعني من غير فيتامين دي ما غاديش نقدروا نمتصوا الكالسيوم، وما غاديش يقدر الجسم انه يستافد منه. ملي كنقولوا الكالسيوم هنايا كنخص بالذكر العيالات الحوامل، المرضع، النساء اللي تعانيوا من هشاشه العظام، خاصكم ضروري يكون تكميل ديال فيتامين دي، لان في هذه المراحل هادو كنحتاجوا الفيتامين دي اكثر من الناس العاديين. ثانيا شنو كيدير لنا ابخي منين هذا الفيتامين دي كياخذ لنا الكالسيوم؟ كيجينا واحد الفيتامين اخر اللي هو حتى هو ضروري، هو فيتامين كا 2. هذا فيتامين كا 2 حتى هو كيجي وكياخذ لنا الكالسيوم وكيديه للدم. علاش؟ باش الدم من بعد يديه ويحطوا لنا في العظام ويحطوا لنا في الاسنان. وكاينه واحد الحاجه اخرى، هو كيجي لنا ثاني فيتامين اف اللي كياخذ هذاك الكالسيوم. الا كان عندنا مثلا باش ما يكونش عندنا كالسيوم بزاف، مثلا شي مره كنكونوا محتاجينه وما كنلقاوش، كيجي هو كياخذ لنا الكالسيوم اللي تيكون مثلا في العظام او تيكون في الاسنان وكيديه للدم ملي كنكونوا في حاجه اليه. ثالث حاجه، علاش هاد فيتامين دي كيكون يعني شكون هاد الناس هادو اللي تيكون عندهم هاد النقص في الفيتامين دي؟ الناس اللي كيكون عندهم نقص في الفيتامين دي هما الناس اللي تيكونوا ما كيتعرضوش للشمس، كذلك الناس اللي تيكونوا مزولين المراره ديالهم. علاش؟ لان المراره هي اللي كتهضم الدهون. كما عرفتوا الفيتامين دي تيجي اولا من الدهون، من الكوليسترول النافع. يعني الا ما هضمناش الدهون ولا ما امتصيناش الدهون، راه سي نورمال اننا ما يمكنش ننتجو فيتامين دي. دونك في هذه الحاله هذه الناس اللي كتكون عندهم هذا المشكل ديال المراره تيكونوا خاصهم ياخذوا واحد المكمل اللي هو جوبونس الاطباء كلهم غير كينصحوا به، كياخذوا داك المكمل اللي فيه احماض ديال المراره، يعني كيعوض لهم داك النقص اللي ما عندهمش حيت مزولين المراره. ثاني حاجه القلق والضغط العصبي. الانسان اللي كيكون كيتقلق وكيتعصب، هذا الانسان هذا كيكون عنده واحد النسبه ديال الكورتيزون كتكون طالعه في الجسم. والمشكل ديال هذا الكورتيزون هذا كما انا قلت لكم قبيله في الاول تاع لا فيديو، ان جميع الخلايا ديال الجسم فيها مستقبلات ديال فيتامين دي. وسبحان الله هذا الكورتيزون هذا كيشبه فيتامين دي. ملي تيكثر عندنا في الجسم شنو كيديروا؟ كيمشيو كيدخل في الخلايا اللي تيكون خاصهم نورمالمون يدخل عندهم فيتامين دي، تيدخل هو في بلاصه فيتامين دي، يعني كياخذ البلاصه ديال فيتامين دي. سي بور سا العار ياما ابتعدوا من القلق والضغط العصبي والضغط النفسي. دونك يعني الناس اللي كيتقلقوا سي نورمال الجسم ديالهم الخلايا ديالهم ما تيقدروش ياخذوا فيتامين دي، لانهم تياخذوا الكورتيزون بلاصتو، وداك الكورتيزون ما عنده حتى شي فايده.
الحاجه الاخرى هو الناس اللي كيكون عندهم فيتامين دي هما الناس اللي تيتعرضوا للفيروسات، الناس اللي كيكون عندهم شي فيروس، كمثلا الناس اللي تيكونوا مرضين بدوك امراض كمرض السل لانه مرض فيروسي. يعني هاد الناس اللي كيكونوا مرضين بامراض عندهم فيروسات او عندهم بكتيريا في الجسم ديالهم، شنو كيوقع؟ هاد البكتيريا وهاد الفيروسات عندهم واحد الخاصيه خطيره، هما فاش يدخلوا للجسم شنو كيبغيو يديروا باش يعيشوا في داك الجسم؟ كيمشيو ويبغيو يضعفوا الجيش اللي كيحمي الجسم. شنو هو الجيش باش الجسم كيحمي به راسو؟ هو المناعه. دونك هما اش كيديروا؟ كيمشيو خصهم يضعفوا المناعه. باش يضعفوا المناعه خصهم يضعفوا فيتامين دي، وباش يضعفوا فيتامين دي عرفتوا شنو كيديروا؟ كيمشيو للخلايا وكيمشيو كيبدلوا دوك المستقبلات ديال فيتامين دي، دوك المستقبلات اللي كيشدوا فيتامين دي كيبدلوهم باش الفيتامين دي ما تيبقاش يقدر يدخل للخليه، لان المستقبل ديالو كيكون مغير والخلايا ما تعرفوهش، دونك ما تيقدرش يمتصو. لهذا الناس بزاف اللي عندهم امراض السل او امراض فيروسات او بكتيريا خصهم ياخذوا اغلبيه خصهم ياخذوا مكملات، او انهم خصهم ياخذوا يعني مواد اللي يقدروا مضادات اجسام، شي حاجه اللي غتقتل لهم ضروري هذا الفيروس هذا ولا هذه الجرثومه، لانها الا بقات في الجسم كتخرب الجسم. هذا الشيء من جهه. يعني من جهه اخرى عندنا واحد السؤال اللي كيطرح نفسه بزاف، شنو هما الاعراض اللي كنحسوا بهم ملي تكون عندنا خصاص في فيتامين دي؟ الحاجه الاولى اللي كاع الناس كيتشكوا منها هو العياء الشديد. كيكون عند هاد الناس هادو اللي تيكون عندهم نقص في فيتامين دي، كما قلت لكم جميع الوظائف تاع الجسم كتخدم فيتامين دي، الا ما كانش فيتامين دي حتى حاجه ما كتخدم، والجسم كيكون متعب بزاف. ثانيا هو ان اي مجهود داروه كيحسوا بالالم، مشاو داروا السبور كيحسوا بالالم، جراو شويه كيحسوا بالالم، هزوا شي حاجه ثقيله كيحسوا بالم في الظهر، اي حاجه. علاش كيحسوا بالالم؟ لان فيتامين دي عنده واحد الخاصيه انه تيخلينا نتحملوا الالم، ومنين ما كيكون ناقص دونك الالم الجسم ما كيبقاش قادر يتحمل دوك الالم. وواحد الحاجه اخرى، ملي كيكون فيتامين دي ناقص كتكون المناعه ناقصه، يعني كيكون عندنا كثره الامراض الفيروسيه بحال الرواح، بحال عندنا وليدات الصغار اللي تيكون عندهم هذا فيتامين دي ناقص تيكونوا ديما مرض، ديما عندهم اسهالات، ديما عندهم حمى. كيكون دوك الحبوب اللي كيكونوا في الفم تيكونوا عندنا بزاف، وهذه علامه زوينه ديال نقص المناعه. الناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل يعرفوا انهم عندهم نقص المناعه. وكاينه امراض اخرى كثيره، زائد الاكتئاب. الانسان اللي كيحس براسو ديما مكتئب، ديما ما عندوش رغبه في الحياه، ديما كيتالم، ديما سافا با، هذاك الانسان سيغمون غادي يكون عنده نقص فيتامين دي. لهذا الناس ضروري هذه حاجه اللي كيحس براسو عنده هذه الاعراض، اول حاجه بعدا يديرها يبقى يتعرض للشمس. وواحد الحاجه اللي هي مهمه وبغيت نشير ليها، كاينين الناس اللي كيقولوا وحنا راه كنتعرضوا للشمس، علاش الوغ ما عندناش فيتامين دي؟ انا راه تنخرج، علاش ما عنديش فيتامين دي؟ الا ما عندكش، الا كنتي كتخرج وكتعرض للشمس وعندك نقص فيتامين دي، يعني عرف ان كاينه شي حاجه في الجسم ديالك اللي كتكبح ان الجسم يمتص لك هذاك فيتامين دي. وواحد الحاجه بغيت نشير ليها كذلك، الناس اللي كيستعملوا الواقي الشمس قبل ما كيخرجوا للشمس، سيرتو يعني ان البنات اللي يكونوا دايرين الحجاب كيكونوا مغطيين الجسم ديالهم كامل، يعني البقعه الصغيره اللي كتكون باقيه وهي الوجه، وتيكونوا دايرين ليكران سولير، دونك نورمال ما غاديش ياخذوا الشمس. انا ما كنقول لكمش ما ديروش ليكران، مي هنا كنفسر ها واحد السبب اللي خصكم ديروه حتى هو تاخذوه بعين الاعتبار، ان ملي كنعمل انا برودويات باش يغطيو لي الشمس، يعني ان ما غاديش ناخذ الشمس. ثانيا الناس اللي الجلد ديالهم كيستعملوا مواد تنظيف كيماويه وبزاف د الحوايج، هذوك المواد راه سيغمون كتبدل بزاف ديال الخصائص في الجلد وكتضر الجلد، واللي قال ان جلد متضرر او جلد ملتهب راه نورمال ما غاديش يقوم بالوظائف ديالو، يعني سي نورمال ما غاديش يقوم لينا بوظيفه ديال انتاج فيتامين دي. خذوا هذه حتى هي بعين الاعتبار. دابا غادي ندوز لكم لواحد الحاجه اللي هي مهمه جدا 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 جدا،
نشير ليها قبل ما نهضر لكم على انواع فيتامين دي، وهي ان كاينين الناس دابا اللي بداو كيروجوا لواحد الانظمه غذائيه ما فيهاش دهون. تصوروا ان الناس مثلا اللي كيديروا ريجيم وما تياخذوش الدهون، هادوك الناس واش غادي يكون عندهم اتزان في فيتامين دي؟ بيان سور ما غاديش يكون عندهم اتزان في فيتامين دي. واحد الناس، كاين واحد النوع ديال الناس اللي كيقول لك وحنا راه كناخذوا الدهون ولكن ما عندناش فيتامين دي. اجي لالا، شنو هما الدهون اللي كتاخدي؟ راني تنطيب بالزيت. اش من زيت لالا كطيبي بها؟ وزيت المائده. برافو عليك، غادي تاخدي فيتامين دي. انا راه تناكلوا الزبده. اش من زبده لالا كتستعملي؟ الزبده النباتيه مهدرجه. برافو عليك، راه غادي تاخدي فيتامين دي. الدهون اللي هي مصدر الفيتامين دي هي الزبده البلديه او الزبده العاديه، ماشي الزبده الاخرى، الزبده العاديه، وزيت الزيتون او زيت جوز الهند، يعني الزيت تاع الكوكو. هادو عندهم كناخذوا منهم فيتامين دي او المكسرات اللي تتكون فيهم دهون طبيعيه ودهون مزيانه. من غير هذا الشيء اعيدوا النظر. ثالث حاجه غادي نهضر لكم دابا على لي فيتامين دي. فيتامين دي فيهم انواع اللي خصكم تردوا ليه البال. هو واحد الفيتامين دي منتشر بزاف ورخيص بزاف وما عنده حتى شي فائده، عنده زيرو فائده. علاش؟ لانه فيتامين دي صناعي، واللي قال فيتامين دي صناعي راه ما كتستافدش منه البشره، ما كتستافدش منه الجسم، لانه كيتعب الجسم باش يحولوا الجسم الى فيتامين الفعال وباش يمتصوا. ما كيقدرش، كيخصو بزاف ديال الحوايج وما تيقدرش. يعني هذاك فيتامين دي ما كيستافدوش منه الناس. علاش الناس كيقول لك انا كناخذ فيتامين دي وما كنستافدش وباقي عندي المشكل؟ لان داك فيتامين دي اللي كتاخذ راه هو اللي فيه المشكل. راه هو فيتامين دي ماشي طبيعي، راه هو فيتامين دي صناعي وما ما نقدروش نستعملوه. انا هنايا ما غاديش نقدر نقول لكم الفيتامينات دي اللي ما خصكمش تستعملوا، لانني انا اصلا ما كاينينش عندي. ثانيا هو الا بغيتو غير كاشاره، هو كيكون سميتو فيتامين دي جوج. هذاك دي 2 بعدوا منه. وقبل ما تشرو فيتامين دي من الفارماسيان سولوه قولوا ليه شمن النوع ديال هذا فيتامين دي هذا، هو غادي يقول لكم. الفيتامين دي اللي خصكم تاخذوه هو فيتامين دي 3. فيتامين دي 3 هو الفيتامين الفعال. هاد دي 3 حتى هو منقسم الى قسمين. كاين دي 3 اللي هو من مصدر ماشي نباتي، وكاين دي 3 اللي من مصدر نباتي. سيروا عند دي 3 اللي من مصدر نباتي لانه هو السهل باش ان الجسم يمتصو وباش يستافد منه الجسم. فيتامين دي اللي كيكون من اصل نباتي كيكون على هذا الشكل هذا. شوفوا شنو مكتوب عندي هنا، مكتوب عندي فيغا، يعني هو من اصل نباتي. وها انت شوفوا شنو نقرا، ايسو دو ليشن. ليشن هو واحد النوع من الفطريات كيشدوه وكياخذوا منه فيتامين دي. ها هو مكتوبه فيه فيجيتال. هذا هو احسن فيتامين دي اللي يقدر الجسم يستافد منه. حاجه ثانيه، هذا فيتامين دي 3 ها نتوما كتشوفوا حتى هو ايسو دو ليشن، من هذاك الفطر اللي قلت لكم. ها هما مكتوبين فيه هنايا كيصلح للمناعه وكيصلح للصحه ديال العظام. فيتامين دي 3. دابا الحاجه كاين هادو قلت لكم هادو من اصل نباتي، هادو هما اللي كنصحكم بهم. كاين فيتامين دي 3 اخر، ها هو هذا كيتباع كاباري، كيتباع في لا فارماسي، حتى هو مكتوبه فيه فيتامين دي 3. كاين على شكل هذا، على شكل جيلول، يعني على شكل جيلول، ما عرفتش شنو كتسمى. هذا ابره وهذا حبوب. علاش فاش كناخذوا فيتامين دي ما كنحسوش بالنتيجه؟ ما عرفتش انا هادو واش كاينين في المغرب، ما عرفتش، ولكن سولوا عليهم. الا ما لقيتوهمش في المغرب كوموندوهم باغ انترنيت. هادو انا جمعتهم كاع البنات اللي كنعرف والحبابات اللي كنعرف، مشيت جبت من عندهم فيتامين دي باش نوريكم الانواع ديالو، باش تشوفوا شويه عندكم تكون عندكم واحد الصوره كامله. ثاني حاجه قلت لكم انا هادو قلبوا عليهم لا لقيتوهم، ما لقيتوهمش ماشي مشكل، ممكن تستعملوا حتى هذا غير يكون دي 3. علاش تيكونوا عندنا الوحدات ديال الفيتامين دي 3
ما تيكونوش كي بحال شو هذا فيه الوحده. شوفوا عندي هذا فيه 1800، عندي هذا فيه 2000، عندي هذا فيه 500 على حساب النقص اللي عندكم. عندي هذا شوفوا شحال فيه 100,000 وحده. هذا اصلا فاش كيعطيه لك الطبيب تيقول لك خديه مره في الاسبوع، مره في الاسبوع او مره في 15 يوم. علاش؟ على حساب النقص اللي عندك. ملي تيكون نقص حاد راه كيقول لك خديه مره في الاسبوع، ملي تيكون عندك غير شويه كيقول لك خديه مره في 15 جوغ. من بعد نتوما ما خديتو مثلا غير فيتامين دي بحال هكا، انا كنصحكم فيتامين دي يكون فيه من 1200 حتى ل 2000، من 1200 حتى ل 2000. الناس اللي عندهم نقص فيتامين دي يكون هابط بزاف. علاش؟ ملي كتاخذوا مثلا غير فيتامين دي كتكون فيه هكا 500 مثلا، خديتو فيه 500 وهو كان مثلا عباره عن حبوب، خذوا نتوما ثلاثه د الحبات في النهار باش يلاه تكملوا 1500 حتى ل 2000. ولكن بقاو غير في 1500. هادشي كنقول لكم انا هادو غير معلومات، اما انا مثلا هاد المعلومات راه جاوني من استشاره طبيه او من بحث. يعني نتوما قبل هادشي كامل خاصكم ضروري من الاستشاره الطبيه عاد، ولكن ضروري تكونوا كتعرفوا هاد المعلومات باش حتى ملي كتمشيو ديروا استشاره طبيه كتكونوا نتوما وداك الطبيب اللي كيهضر معكم في كما كنقولوا على نفس الموجات. ماشي هو كيهضر في شي حاجه نتوما كتصحابكم راه كيهضر على لي زيكسترا تيرستر. داكوغ. دونك النصيحه اللي انا بغيت نعطيكم هما البنات اللي كيكون عندهم نقص حاد، سيروا قلبوا على الفيتامين دي 3 اللي فيه جرعات كبيره بحال هذا الشكل هذا ديال 2000 او لا بحال هذا الشكل هذا. داكوغ. الناس اللي غير باغيين يديروا احتياط خذوا فيتامين دي يكون فيه اللي كان ماشي مشكل. المهم نتوما راه ماشي نتوما غير كتعاونوا راسكم. اما الناس فعلا اللي عندهم نقص كبير هنايا وسيرتو البنات العايه اللي كيطيح لهم الشعر هنايا راه ما بقاش عندكم لو شوا. خاصكم تتعرضوا للشمس، نعم خاصكم تاخذوا التغذيه اللي فيها فيتامين دي، ولكن هنايا راه هو اورجون، راه حاله اللي لا خليتوها راه الجسم ديالكم ما تيبقاش قادر يتحمل. دونك هنايا كاينه واحد الحاله مستعجله لاننا خصنا ناخذوا مكملات. والمكملات كما قلت لكم ردوا البال هاد النصيحه اللي نصحتكم بها. البنات اللي كيقول لك تناخذ فيتامين دي وما كان عنديش حتى تحسن، شوفي الفيتامين النوع ديال الفيتامين دي اللي كتاخدي وشوفي شحال من وحده كتاخدي. تقدري نتيا راه كان عندك واحد النقص حاد، يعني انت محتاجه مثلا 2000 واكثر وحده في اليوم، وانت مثلا كتاخدي ليا واحد فيتامين دي فيه غير 500 وحده، يعني راه ما كتلبيش الحاجيات اللي انت محتاجاها في النهار. يعني خاصك مده طويله عاد باش كتريكوبيري هذاك الشيء اللي ناقصك. دونك ملي كتكون عندكم البنات نقص حاد سيروا خذوا فيتامين دي اللي فيه اكبر وحده ممكنه بطبيعه الحال بعد استشاره طبيه. وكنتمنى نكون فدتكم البنات، ما نطولش عليكم في الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واللي عندها تجربه او عندها اي سؤال مرحبا خليوا لي الاسئله ديالكم في التعاليق. وفي امان الله وخليت لكم الراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.